السلام عليكم ورحمة الله. ان شاء الله الفيديو ديال اليوم غادي نطرقوا فيه للدوار من دواوير جماعة تيقي اللي هو تيقي المركز. هاد الدوار تيقي المركز يمكن تقسيمه الى ثلاث اقسام، هو الحي الاداري اللي فيه السوق وفيه المستوصف وفيه المسجد وفيه الجماعة والمدرسة، وبعض الدواوير وبعض المنازل راه قريبة لهاد الحي الاداري. ودوار اخر هو دوار تيسيوان، هو نيت اللي كيبان دابا على الشاشة، دوار تيسيوان. وفي هاد تيقي المركز تمر وسط الدوار الطريق الوطنية رقم 1001. هذا هو الدوار تيسيوان، فيه بعض المنازل متفرقة. ها هو هنا دابا السوق، ها هو السوق، والمنازل الاخرين اللي قراب للمركز هما هادو. وغادي نمشيو للدوار اخر، الدوار فيه جوج د الاجزاء. الدوار هنا راه مازال ما وصلنا للدوار ديال شراء، هذا هو الدوار شراء والدوار امزيل. هنا دوار شراء، وفي الجانب الاخر دوار امزيل، ها هو. اذا هو.